شكرا لك عبد الرحيم. الى جانبي سامح الدربالي. سامح، الترجي كما العادة تعمل entame de match باهيه، وتشوفوا الفرديات ليوسف المساكني مر اسامة الدراجي، والترجي متفوق 1-0 في هذا الشوط الاول. والله صحيح، الحمد لله، معنا يظهر لي بونتو جا في الوقت، ان شاء الله نكملوا نحافظوا عليه وردوا بالنا من les contre-attaques اللي يلعبوا فيها مستقبل قابس، ونحاولوا في début de match نتاع deuxième mi-temps ان شاء الله نماركيو البونتو الثاني باش يخلينا مرتاحين ان شاء الله. سامح، تعودنا نشوفوك اساسي في تشكيله المدرب نبيل معلول، شنو هو اليوم؟ شبيك صبحت على البنك معناها؟ والله اختيارات فنيه، وان شاء الله اللي يلعب يقدم الاضافه، والواحد حاضر ان شاء الله كامل الماتش ان شاء الله. شكرا لك سامح.